Update خفيفه. شوفوا، جيت للدار، طيبت، كملت عشاتي كيما يقولوا. La recette جديدة magnifique، بنينه، enfin بانت لي بلي بنينه، بصح لانه هذيك نسحقها تاني باش ندير الكيك الانوسه وليك عمري انتي تاني. بصح زاد فيها شويه، ماشي زخني زخ لكم كيما تقول اختي ربي يحفظها، ولكن كي ندير حاجة في راسي وكي نطيبها بحب، والله العظيم صدقوني، كل حاجة اللي ديريها بحب، زعما ديريها وراكي حابه، ما ديريهاش على اساس حاجة راح تعبك. نهار تحسي روحك راح ديري حاجة هكا بتعب، بشغل un dégoût، ما ديريهاش، ديريها غدوه من داك كي تكوني à l'aise. ولا غير كي نطيب حاجة بحب غير تجي بنينه، ما نكذبش عليكم. صح تالين؟ صح بنتي. الحق هو يقال. الحق يقال. وشنو تاني؟ نشفى واحد الخطرة كي كنا صغار، ماني الله يرحمها كانت تلقى في les abats تاع الدجاج تلقى واحد العفسة صفرا، نشفى لها، تحكها لنا هكا في يدنا. كنت انا وبنات عمي، تحك لنا هكا في يدنا وتخلي يدنا هكا شوية صفرا في الدجاجة ولا غير واقيل في الدجاجه. كانت تقولنا باش كي تكبروا يدكم تقعد بنينه في الماكله. و finalement صح. Finalement صح، بصح دوكا est-ce que صح parce que ماني كانت دير لي هذيك تاع الدجاجة ولا صح parce que انا نطيب بحب؟ بصح حنا لازم نطيب، كي طيبي بحب تبيني. كي ياكل الواحد يحس بلي طيبتي له بقلب، ماشي ماشي تليكيدي. صح عمري، هما على بالك هذوك لي ليكيديو ماشي ليكيديو، مساكن يكونوا مديكوتين ويوبليجيو روحهم باش يطيبوا، فهمتي؟ يوبليجيو روحهم باش يطيبوا. تاك ما حبيتيش، راكي عيانه. ما طيبيش، حاجة سهله. هو الانسان الا كان نكار نكار، ياكل السبت والحد واثنين وثلاثة الاربعة، يقول لك jamais طيبتي لي. لا ما طيبتيش. ولا كان ماشي نكار يحسن العون. Entoure-toi des gens bien في حياتك. Madame، à toute.